الوصفة لو كان جيتو كامل تقدروا تذوقوها لو كان تلحق 50 مليون مشاهده من قوة بنتها. يا البنات طحت عليها. شوفوا هذه top 1 تاع حلويات العيد بدون منازع. احتفظوا بالوصفه وتبعوا. في récipient نسحقوا 250 غرام تاع زبدة تكون طريه، قرصة ملح، زوج مغارف كبار تاع sucre glace وفقط خاطر راح نديروا لها الكراميل داخل، بيضة كاملة مع صفار بيض. نخلطهم مليح حتى نحصلوا على كريمة كيما هذه. نقسمهم على زوج، اذا حبيت ندير نص بالكاكاو ونزيد زوج مغارف تاع كاكاو، نطمهم بالفرينه. وهنا نسيت ما قلت لكمش la vanille. ونبدا نحلهم في هاد les moules اللي راهم يتباعوا، على ما اظن شريتهم 3000 الواحد، وتحصلوا على هاد الشكل. و la pâte ما تخلوهاش تريح، direct تخدموا بها. والفرينه دوك تقولوا لي شحال ندير الفرينة حتى تنطم لكم la pâte وتجي شاده روحها، يعني ماشي طرية بزاف. طياب يطيبوا كيما الصابلي، كي يتحمروا من تحت نشعلهم دقيقة برك من الفوق. تاع الشوكولا راح نحشيهم بهاد الكراميل تاع توبي. شوفوا لي كيفاش يجي معلق، نص ندير له كراميل ونص درت له chocolat à tartiner، ونغلقهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. وبالنسبة للهليلات بيوضه حمست شوية قطايف وخلط لهم la pâte à tartiner هذه تاع ال pistache كيف كيف تاع توبي. toujours نستعمل انا منتوجات توبي بزاف بنان. نص نحط فيه هذيك الكنافه اللي كنت درتها، والنص الاخر ندير la pâte à pistache وحدها، ونغلقهم كيف كيف بهذا الشكل. دوبت شوكولا في حمام مائي، glacيتهم نص ب chocolat au lait، وهذوك البيوضه glacيتهم ب chocolat blanc اللي كنت زدت لها pâte à pistache باش تعطيني هذاك اللون تاع ال pistache. زدت حوالي 3 مغارف كبار. شوفوا اللون تاعها شحال شباب، وقد ما حبيتو تتفونسا زيدوا. وهذه هي النتيجة النهائية. ما تنساوش ديروا j'aime.